وينها؟ والله بعدت نط. ايوه يا العيد، ايوه يا العيد. ذاكرنا نطت غلط. هريس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح نكمل لعبة سي اوف سوليتود. لا تنسونا من الدعم. شكرا جزيلا على المشاهدة. اتركوا مع الفيديو. يا شباب هون نحن وقفنا على ما اذكر يوم اجت هذيك بدها تاكلني. تمام. يوم ساعدنا الأضوية من أكثر من مكان. وهلا وين رايحين؟ لازم نروح. يعني صح نروح نشوف شو صار البنت هاي اللي بتطير. تمام. انزل. ما نفوت على السواد يا جماعة الخير. خذ. نطلع الجنب الثاني ولا؟ لازم. جحشت. لا ترجعني عليها هاي، لا ترجعني عليها. وين هو ولا؟ بيطلع هذاك السلم. يا والله دعس. بسرعة لا تعلم. بسم الله. ايش شو صار؟ ايش شو هذا؟ الله يستر. That monster. It seems familiar. Maybe it will help me get out of here. عندك اكيد عم تستنى. هون اموري بخير، ما حد يقرب عليك. I need to get my boat through the gate somehow. اوبا. ذاكرنا؟ لا. اوكي بدي اروح اجيب ال انا سفيت شو راح تاكلني؟ خلاص معي. ضحيتني. قرب يلا قرب. اوه من وين؟ هون. I hate those things. They make me feel sick. وين ال Hello. حلو. شوف. And what are you? You remind me of the girl. هذا كأنه شيء له علاقة بالبنت. Do you know her? She's like you, bright and glowing. Can you lead me to her, please? يلا بليز. ماشي هلا. اوكي طيب خدني. Do you remember this place? It was our favorite cafe. It's been years. Do you think they'll give me free cake like the first time we came here? Well, technically the first time you were هي here عم was تحكي 9 مع months وحدة بس before you were مكتوب born. مو مين هالمرة. ماما. Oh, sometimes I forget you're only 12. Come on, let's walk a bit more before we head home. عم شو صار مع الوالدة؟ What is it? Is everything all right again with you and Papa? Yeah. Okay. Yeah, of course. We're good. والله من But هاي it مبين is never really تعليق not كل. good. And, well, you know, your little brother will be here soon, and then everything will be even better. I can't wait to be a big sister. What will we call him? How about Sunny? I love it. صن. اوكي هلا اللي بتفهموا انت من هالمحادثة هي كلياتها. Chloe, did you make me hear that?
تفهم من الحادثة كلها انه هي ابوها وامها مو كتير اصحاب، تمام؟ قاعد عم تستنى. ابوها وامها مو كتير اصحاب، وامها يعني وعندها ولد مدري عندها اخو صغير، تمام؟ بس لسه ما اجى على الدنيا، لسه عم بفكر شو بدنا نسميه. هي عم تقول لها صني. I'm searching for a girl in a yellow coat. Have you seen her? هذيك اوكي شو ما I know her very well. Step into the water and I'll take you to her. والله you take me to the hill مو to her. روح معلم روح، الله يخليك. لا هاي اندعست انا على ما اظن ولا؟ لحقت حالي، كان لازم اروح على اليسار. لازم نطلع لفوق سلم. شوف يعني ركز على الوحش. ايش عمل يعني عندك؟ اوكي ايوه هذا موت، هذا موت. ايوه بس حتروح بعد خليك مركز عليها، خليها تروح بعد. اوكي والله متقرب، لان هاي بدها شكل رواسيه. عرفت شلون؟ الشكل الرواسيه يوم تنزل منطقيا يعني يوم تنزل رح تطول اكثر، يعني تطول تاخذ وقت تطلع لفوق. لازم يكون عندك وقت. يا اما بدنا نستعمل طرق بس ما في طريقه غير هيك. حاطين لي خشبات يعني نط. وينها؟ والله بعدت نط. ايوه يا العيد، ايوه يا العيد. ذاكرنا نطت غلط. هريسي العمى هلكنا. تعال هاي نطة محترمة. لحقني لحق يلا والله لحق. يلا يا كلب. اوكي وينه؟ من ده؟ شو الحساسية؟ بتعرف وين طلعت من اخر الدنيا؟ العمى. خلينا نتهنى شيء غير الحل. السلام عليكم. توفى. اوكي كان لازم احطيت صرت وقت. I made it. Why did Chloe need me here? This must be where the flying monster is hiding. Maybe it will talk to me. Or kill me horribly and eat me. لا يا شباب ايش هاد؟ Oh, that's so sad. خلاص انصبنا بشطة غير. ايش اعمل انا؟ اوكي موت سريع موت سريع. والله يا الجلتش فوتني المنطقة. والله ده ناطرني شكله. اوي Hello? Who's there? Oh, look who's here. يا شباب مين؟ الشواد الشواد شو عم بيصير؟ المياي هاي كلها. What should we do to you? Being a
must run in your family. والله ظابطة بتطلع You're الهنية. both such a waste of space. Oh, you're تعال trapped تعال أنا again. بورجيكم ها. Let me help. حرق اليوم. هات. تعال اعطوني على شي شغلة استفيد منها. احرق ما انحرق فيه. لا. يا أخي شبعنا منها شبعنا. أوكي. I'm so happy you're walking me to school, Kay. I've been feeling a bit, I don't know, weird lately. That's great, Sunny. Hey, are you even listening to me? Huh? هذا أخوها الصغير. Sorry, was texting my boyfriend. Oh, he's calling me. I've gotta go. Have fun with your friends, yeah? No, wait. Okay, bye. هذا أخوها ولا إيش؟ I remember this place. This is Sunny's school. ساني سكول أخوه. Are you singing? Oh my god, you sound like a girl. Do I? I'm just kidding. Oh, come on. Can't you take a joke? No, I should mean, yes, I can. هيك معقول Wow. الحفلة Our آخر open حلقة؟ back shirts are so outdated. My papa gave me this. Your papa is such a weirdo. What? I mean, yeah, I guess. Wow. You're just joking. صحيح؟ Dad, right? ما في غير حل غير إني بعدهم عن طريق. Hey guys, يا ما بعرف إذا look, حل I يعني. think I can get this نعم، pencil stuck ندم. in Sonny's hand. Don't! أوه. Ow, that hurts! I want to go. Oh, what's wrong with you? لا، حاول، We're just حاول، teasing. حاول. Now hold still. بس لازم بعدهم عن طريق. Oh, sorry. إيه أنا حاط الكرسي بالنص مشان نخليه يحمل. أوبا! إيش في؟ أوكي بلعنا. يا أخي تركتي أمة الله كلها ونزلتي بالمي العمى. هدي خلينا نركز بالشيء بخمسة. Sonny. اوكي اها ايوه اوكي هديك بجوز هدي I'm بس not. طريقة. I just. I اه wanted حلو to. ابلع. Is that how you treat your mates? No wonder we are only friends. Sunny. I didn't know it was this bad. ايش اعمل؟ انا عرفت. تعال اربط ولا كا يا اخي ما شاب قصدي في هذا يزعل. تعال حبيبي خالد تعال اوكي لا هذا يشغل لمبة ما في لمبة ولا في هيك عم يمشي على Are joking. اوه في شيء عم يطلع من اليمين. ابا شباب ايه راح اندعس هيك. هدي لا يا حال طيب اي ولا لا ما راح يعمل I'm going to find you. اسف Why am I such a. اسف خلوني بس اتفرج اشوف. والله هاي ما عم تفرجيني شيء. هاي They are my friends. هدي فريندز هدوا شباب. We're going to find you. توكل على الله. انا ماني شايف شو بدك تشوفني.
And then we're gonna kill you. اوكي لا فكرت في حيط. يا اخي اتركوني. اوكي اوكي يا السحبة سحبت علي. وين؟ لا ما سحبت. صوت. There he is. Get him. ايه مرقونة. طلعنا سلام عليكم. It can't be true. ايش شو اللي فتنا فيه؟ العمى I knew he توتر. wasn't happy at school, but I'll try not to cry anymore. عروانا ما فتناها. It isn't really that bad, right? I'm so uncool. Maybe I deserve it. Sonny, I had لا. no idea. Why didn't you هذا- tell me? هذا اخوها. ديمبو. عم يبكي ايوه. Sonny. ديمبو. والله طفولته باين عليها طفولته يعطيك العافية. اوكي هو زحف ولا؟ Wait! زعل خلص زعل. This is all their fault. They made you like this. I won't leave you alone عرفت. again. الحلال فكنا منها. اوه عبين ان شاء الله تكون انت سبيح تمسح تحت المي. خلاص الغي الرسالة. الغي الرسالة. او شو؟ روح من لفتي. خلاص فهمنا شو لا تهرب. اوكي اوكي. وين هي؟ والله بعيد بعيد بعيد. ايه اذا بتنزل وينها؟ طلع عن هي. خلاص I never ركنا. thought I could miss a boat so much. لوين Chapter 4 Don't give up on me. وهون راح نوقف. خلصنا بهذا الفيديو شابترين وشفنا شو صار انه الطير هذا طلع اخوها. تمام بس والله اللعبة تحمس يعني بدي اعرف شو رح يصير معها. رحت لعنده شو حصير. بس ما في مشكلة بنكمل المقطع الجاي. لا تنسوا من الدعم لايك سبسكرايب والسلام عليكم.